كيف ايش الاخبار؟ كيف حالك؟ زين. مصطفى. كله نفرات كلام. وين هذا نفر ملباري؟ ايوه. انت ملباري؟ خلاص الحين تعليم خلاص؟ ايوه. ايش تقول يعني ملباري؟ إيه كيف حالك؟ ايش تقول ملباري يعني؟ كوشيكي. لا. എന്ത വിശേഷം؟ انت؟ എന്ത വിശേഷം؟ آه. قول എന്ത വിശേഷം؟ انت വിശേഷം. آه. انت വിശേഷം يعني كيف حالك؟ انت مت انت قول يعني كلام سقم. سقم. زين. زين. آه. زين انت هيش تعال مني مشان ما يصور هرمه هذا. دقيقة واحدة. اوكي. وش معلوم عماني كلام؟ وش معلوم عماني كلام؟ دقيقة دقيقة. طنشني. شباب حد يبي يشتري رنج؟ استاذة تبي تبيع. اقول لك يريد يشتري رنج سيارة. ايش تبغى؟ ما يريد شيء. انا يريد تعليم الملباري؟ انا تعبان زيادة. ليش؟ معلومة انا 5 يوم انا ما يجلس داخل البيت. وش مشكلة؟ روم سهار مسقط سهار. ايش مشكلة يعني؟ زيادة شغل. يعني هذا نمونة راس كربان. ايوه. 10 كيلو راس الحين. يريد يروح بلاد سافر. ابدا ما يشوف داخل التلفون. ايوه. شكرا. يريد راس برابر. اي والله. زو كده. كتنا بيسال لي 800 اللي. حبتين لعيون الصوم. تعرفوا من معي اليوم؟ تعال. السلام عليكم. كيف الحال؟ زين. كاكاريكا كابولا هذا مشهور في المصنعة، صاحب مقهى ابو داوود. احبك. الله يخليك. اموت فيك. زين. ايش تبغى؟ وش موجود عصير؟ عصير رمان، اناناس، تفاح، برتقال، ليمون، انانا، موز، مانجو، كوكتيل، اناناس، افوكادو، فراوله، شمام، بطيخ، لالي، عزوز، 100 فراوله، شمام. كله هذا موجود؟ ايوه كل شيء موجود. يريد احسن عصير موجود. عصير؟ عصير بصل تبغى؟ ما منك ابوي مني يعني.